السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواني أخواتي محبي ومتتبعي ومشجعي قناة الأصدقاء، قناة الأهل والأحباب، قناة فتح حسن تيرف. ليلة سعيدة لجميع خوتي المغاربة داخل وخارج أرض الوطن، وتحية لباريور العرب والأفارقة اللي كيدعمونا ويشجعونا. كوم جو باس لو ريميرسيومون اي لو بونجور à tous les parieurs du monde qui nous encouragent. تحية وترحيب بالناس اللي ضافوا جداد للقناة، كنقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم وسط خواتاتكم وخوتكم في قناة الأصدقاء، قناة الأهل والأحباب، القناة اللي كنضحكوا وكنفوجوا وكنشطوا فيها، القناة اللي كنواسيو فيها بعضنا، القناة اللي كنصلوا فيها الرحم مع بعضنا، القناة اللي كونت لحمة ما بين المتتبعين والمشاهدين. نرجعوا الحمد لله عائلة وإخوة وأخوات الحمد لله. القناة اللي كنستافدوا فيها معنويا قبل ماديا. اللي أول مرة غيشوف القناة ديالنا يضغط على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا منا كل جديد. لا تنسوا أخواتي إخواني محبي القناة أن القناة محتاجة دعمكم. دعموا القناة ديالكم، الله يجازيكم بخير بالجيم وبالبارطاج. دعموا القناة الخوت، وهذا فضلا منكم وليس أمرا منا، لأن القناة بكم باش هي كاينة وغادا تزيد تكون إن شاء الله، ولكن خصكم تدعموها ضروري ومؤكد، لأن بلا بكم القناة لا تسوى شيء. كما كنقول لكم دائما، فتح حسن ولا جنود الخفاء ليكيب ديال فتح حسن كيعتبروا بانهم وحدين، راسهم وحدين منكم، والقناه راه ديال الجميع. لهذا الله يجازيكم بخير، دعموا القناه ديالكم مشكورين. بنادم ما غيخسر والو، كيستافد من القناه. الناس كتبذل الجهد، الله يكون في العون. يعني كنظن ما فيها باس الا شجعتوا القناه ودعمتوها بالبصمه ديال الاعجاب. بنادم ما غيخسر والو، البصمه ديال الاعجاب ما غيخسر والو. وكنشكروا حتى الناس اللي كيديروا ديسلايك، كنقول لهم شكرا على الجميل ديالكم اللي كتردوه للقناه، الجميل ديال القناه اللي كتردوه ليها بالخير ديالكم بلي ديسلايك. كنقول لكم شكرا بزاف على القلوب ديالكم الزوينه، القلوب البيضاء. بون، كي داز نهاركم اليوم؟ كي كانت الامور؟ خليونا دي كومونتير باش نعرفوا واش استفدتوا شي شويه من الاناليز ديال البارح ولا ما استفدتوش. واش استفدتوا من لابواط نوار عطاتكم الربعة و11، لا ديرنيير مينوت عطاتكم لو 11، لا سيليكسيون كانت ممتازة، عطاتكم 4 ديال لي نيميرو، عطاتكم 11 و4 و12 و5. يعني لا سيليكسيون كانت ممتازة في الحقيقة. نتمنوا انكم تكونوا استفدتوا شويه. شي واحد من الاخوان البارح سولني على الموتى، قلت له ودي ما غنقدروش نقتلو، غادي نقدروا نضحيو بلو 15 وغادي نضحيو حتى بداك لو 16. مي من تم لهيه قلت له ما نقدروش نضحيو بشي حاجه اخرى الا عقلتو، لان الكورسه قلت ليه مفتوحه على جميع البيبان. قلنا لكم الكورسه غتكون صعيبه، فعلا كانت الكورسه صعيبه، راه كانت تدار تقريبا 78 مليون، ماشي سهله. دونك نتمنوا انكم تكونوا استفدتوا شي شويه، وخليونا دي كومونتير باش نعرفوكم اشنو درتوا في اللعب ديالكم، واش استفدتوا شويه، واش كانت الامور مزيانه، واش فوزيت ساتيسفي، يعني بقيتوا على خاطركم الامور غادا مزيان، وإلا كانت شي ملاحظات او شي حاجه تبدل او لا هذا. المهم على اي خليونا دي كومونتير باش نعرفوا الامور كيفاش غادا مع المتتبعين والمشاهدين. ومره اخرى كنقول لكم ما تنساوش راه الدعم ديالكم كيهم القناه الخوت، قصد الاستمراريه باش تستمر القناه وباش تزيدي ان شاء الله تألق اكثر ما هي مؤلقه. بون، غادي ندوزو دابا ان شاء الله للكانتي ديال غدا.
الكانتي ديال غدا الخوت اللي غادي يكون ان شاء الله في اوتاي فاتح شتنبر 2021 لو 1 سبتمبر 2021. نتمنوا ان هاد النهار الاول في هاد الشهر يدخل علينا وعليكم ان شاء الله بالصحه والسلامه والهنا والرزق، ويرفع عنا الله هاد الوباء. اللي غنعاود نذكر اخوتي، راه غير للتذكير، لا غير داك الشيء اللي في قلبنا كما كنقول لكم كيحرقنا قلبنا بهذا الشيء اللي كنشوفو وكنسمعو. وهذا الشيء علاش كنعاودو نديرو هاد التذكير هذا ديال كورونا. الله يجازيكم بخير خوتي خواتاتي، مزيدا من الحيطه والحضاره. نتوما كتشوفوا الارواح اللي كتحصد هاد المصيبه هذه يوميا. اليوم عاوتاني 103 ديال الوفيات، الله يرحمهم ويوسع عليهم، والله اللهم عليهم داويهم الصبر والسلوان. وانتوما والناس اللي مرضيين، شوف شحال من حد اللي في الانعاش، والناس اللي مرضين في الديور ديالهم، والناس هذا كنتمنوا لهم الشفاء العاجل ان شاء الله. والناس اللي بعافيه نتمنوا الله يرزقهم عافيه في عافيه، ولكن يحاولوا انهم يحتفظوا على راسهم وعلى العافيه ديالهم، وفي نفس الوقت يحتفظوا على اللي عزيز عليهم، وليداتهم والديهم خوتهم العائلات ديالهم، وناس اللي ما كيعرفوش كاع، بشيء بسيط اللي هي الكمامه والتباعد والنظافه الخوت. الله يجازيكم بخير. بلا ما رفع عنا هذا الوباء الله سبحانه وتعالى. دونك تحيه لكم من هذا المنبر، تحيه لخوتي المغاربه داخل وخارج ارض الوطن، من طنجه للقويره ومن الحدود الشرقيه للحدود المياه الدوليه. وتحيه للجاليه المغربيه اللي كنتمنوا الله سبحانه وتعالى يحفظهم من هذا المكروه تا هما، والله يوفقهم في الغربه ديالهم، ونتمنوا لهم الخير والتيسير تا هما على الدعم والتشجيع ديالهم. دونك غادي ندوزو كما قلت لكم لو كانتي دو 1 9 2021 اللي غيكون في اوتاي ان شاء الله. Réunion 1, course 2. Le numéro 4 est déclaré non partant. سيدي هاي التحنقيزه الخوت، التحنقيزه رجعونا للتحنقيز عاوتاني، وحنا ما بقى فينا ما يحنقز. لا ديستانس غتكون 3600 متر، 3600 متر. attention le sol va être très souple. غادي يكون شويه ديال الغيس، كاين الغيس. لانديس بينيتروميتريك 3.9، ونقدروا نقولوا اونتر 3.8 و 4. دونك كاين الغيس. لاكورد غادا تكون اغوش. كانوا 16 بارطون، بقاو لنا غير 15 بارطون. الديبار ان شاء الله 12:50 الوحده القسمين بالتوقيت ديال المغرب الزين الغزال الجميل به بماليه. والله يحفظ المغاربه. لا لين دروات او لا لين داريفي 250 متر. اتونسيون ما طويلاش بزاف، دونك غادا تعطي فرصه كبيره بعدا الاولين اللي غينقزوا له غير الاخر الاولين، واللي غادي يكون عندهم لابتيتي للغيس وعندهم السرعه النهائيه، وهما اللي غتكون عندهم الفرصه الاولى. واخا يكونوا ماشي غير دي طوك، واخا يكونوا ما نعرف شنو كاع، راه الا كانت عندهم لابتيتي للغيس وكان عندهم السرعه النهائيه ونقزوا له غير الاخر، راه غيقدروا يكونوا هما اللي في لاريفي، لان المسافه قصيره ديال لا لين دروات. وعاد غادي يتبعهم اللي غينقزوا لافولي الثانيه اللي غتنقز من موراهم، وربما يكونوا فيها هذا يشوفوا اللي هما واعرين وعندهم الفينيش وعندهم لابتيتي للغيس. دونك اتونسيون الخوت، الكورسه غدا راه ما زويناش. دونك غادي نقلبوا على اللي يشوفوا بعدا اللي كيديروا الغيس هما الاولين، وعاد نشوفوا اللي دايرين
اوتاي ودايرين هاد المسافه هادي، او غير اللي عندهم بعدا لابتيتيد الاوتاي والغيس، وخصوصا في الهيم ماشي في ستابل، وديك الساعه ممكن انكم طيحوا في لاريفي. دونك الملاحظه الاولى كتقول بان لا كورس غادا تكون ديابوليك. انديس دو ديفيكولتي 9، الكورسه غتكون حمقى، مؤشر الحماقه 9. دونك المؤشر فات لنا 8. اذا الناس اللي كتعرف القناه وشنو كنقولوا عليها، الحيطه، الحذر، نلعبوا بذكاء ونمينيميزيو، والله يسر الامور، الله يجيب التيسير، الله يجيبها سمينه. ما تنسوش الخوت، الله يجازيكم بخير مره اخرى، الدعم ديالكم لاشين بلا جيم، لي جيم لي جيم لي جيم، واللي عندهم يعني كيفاش يديروا لنا البارطاج لوليا او الرابط ديال القناه مع المعارف ديالهم، بغينا القناه تزيد تعرف ان شاء الله. دونك غادي نمشيو دابا ان شاء الله لابواط نوار ديال لاشين. Les 4 numéros de la boîte noire de la chaîne Fatiha Ceinture pour le même quintet du 1/9/2021 est comme suit. الأرقام الأربعة للعلبة السوداء الخاصة بقناة فاتحة سنتير كالآتي: 9 6 13 11 9 6 13 11. غادي نمشيو لا ديرنيير مينوت ديال لاشين. لا ديرنيير مينوت لو نيميرو 9 الرقم 9. لو شوفال اكومبانيي لو نيميرو 11 رقم 11. لي سوبليمونتير 5 et 15 5 15. Donc fais attention le 9 ou le 11. ردوا البال من لو 9 اي لو 11، هادو اللي ممكن نثقوا فيهم مثلا ويكونوا في لاباز، وكيبقى لنا عواد اخرين ديك الساعه حنا غادي نهضروا عليهم ان شاء الله. دونك غادي ندوزو دابا la méthode du jour. La méthode du jour nous a donné deux numéros. Ces deux numéros, soit 1, soit 2, soit aucun à l'arrivée, sont comme suit. الطريقة النهارية la méthode du jour عطينا جوج ديال الأرقام. هاد جوج الأرقام يا واحد يا جوج يا تا واحد على l'arrivée هما 1 14. دونك 14 واحد يا واحد يا جوج يا تا واحد à l'arrivée. 14 et 1, soit 1, soit 2, soit aucun à l'arrivée. غادي نمشيو دابا la sélection de 8 numéros de la chaîne. La sélection de 8 numéros de la chaîne Fatiha Saint-Turf pour le même quintet du 1/9/2021 est comme suit. الأرقام الثمانية لقناة فاتحة سنتيرف لخماسي يومه فاتح شتنبر 21/1/2021 كالآتي: 9 6 11 13 5 3
10 جوج. أعيد 9 6 11 13 5 3 10 et 2. بالنسبة لي سوربريز عندنا دو شوفو سوربريز 15 اي 14. 15 اي 14 الأرقام المفاجئة 15 14. لو بتي نيميرو au-dessous ديال لي سوربريز لو نيميرو 7. رقم 7 الرقم الصغيور اللي كيكون تحت لي سوربريز. الرقم 7 اللي كيدير لاباز وكيبغي يجرب كيرش بيه راه كيرش بيه. بالنسبة للملاحظة الأخيرة كتقول: ليست هناك أي ملاحظة تذكر بالنسبة للقناة فاتحة سانتيرف الخماسي ديال غدا إن شاء الله 1/9/21. إلا جا سويفي غادي يجيبو اللعب، جا توك أو أوتسايدر أون تيت غيجيبو اللعب، جا توك أو أوتسايدر دوزيام تروازيام بلاص غيجيبو اللعب، جا توك تروازيام أو أوتسايدر تروازيام توك كاتريام أو تروازيام سانكيام أو كاتريام سانكيام غيجيبو اللعب. دونك المهم هو أن الكورسة غدا غتكون خايبة إلا خدات يعني الطريق ديالها اللي خصها تمشي فيها صحيحة وما كانوش دي زانسيدون او كور ديال ديرولمون ديال لا كورس، ما كانوش دي زاكسيدون، يعني ما طاح حد، ما وقف حد، ما تجينا حد، لان بارفو كيطيح واحد كيخسر، كيطيح جوج اخرين 3. دونك نتمناو ان الكورسه تخرج بسلام، وإلا خرجت الكورسه بسلام ما وقعوش لي زاري او لي طومبي، راه ممكن انها تكون عاديه وحتى داك الانديس يتغير، يعني حتى المؤشر يقدر يتغير وتجينا 9 6 13 11. نتمناو انها ما يوقع فيها حتى شي حادثه وتجينا 9 6 13 11. نتمناو. دونك خوتي خواتاتي اللي غادي نقدروا، كاين واحد النويطه راه دازت، راه تكتبات عندكم في الفيديو مي غادي نهضروا عليها، هو ان لو نيميرو 11 الرقم 11 بالنسبه لي هاد الكورسه هادي كورس دو شوا، يعني كورس فيزي عنده ان اوبجيكتيف، يعني لو 11 الرقم 11 عنده هاد الكورسه هدف خصو يتحقق. دونك نتمناو ان دوز الامور بسلام ويحققوا لونتوراج والعود ديالهم يحققوا هذا الهدف هذا ويكون الاريفي. دونك ما تفرطوش في لو 11. الله يجزيكم بخير، ربما يساتيسفي لونتوراج ديالو وتبقى كيف ما دايرينها هدف وتخرج لهم هدف. و اتونسيون او نيميرو 9 ربما يكون هو لو كونكيرون ديال لو 11، وإلا دازت الكورسه بسلام كنظن غيكونوا بجوج في لاريفي لا ساعدهم الحظ. عندنا تا داك لو 13، عندنا لو 6. اتونسيون ردوا البال من لو نيميرو 10، سي ان توكار مي اتونسيون لوي، ردوا منو البال. ردوا البال من لو نيميرو 3، ردوا البال من لو نيميرو 7، ردوا البال من لو نيميرو 15.
دونك خوتي خواتاتي، الى هنا نكون قد انتهينا من جميع المراحل ديالنا ديال الكانتي ديال غدا. نتمنوا ان هذا الشيء اللي درنا يكون في المستوى المطلوب اللي كطمحوا ليه ان شاء الله، باش تقادوا لي جو ديالكم وباش تفرجوا لنا غدا ان شاء الله وتبرعوا وتفرقعوا لنا لاكيس. الله يسر اموركم، الله يجيب التيسير. ما تنساوش دعواتكم لاخوكم فتحي حسن كالعاده، اللي كيتمنى دائما من الله سبحانه وتعالى انه يجعله سبب ومفتاح ربح لكم، وغنكون جد سعيد. ما عليكم الا تدعمونا القناه بلي جيم الخوت وبالبارطاج، وما تنساوش تحفزونا بدي كومونتير زوينين. والله يسر الامور للجميع ان شاء الله. دونك لي لايك خوتي، الله يحفظكم. شجعوا القناه ديالكم، مشكورين. نتمنى انني نكون عند حسن ظنكم ونكون كنفيدكم ونكون خفيف الظل على قلوبكم. الله يسر لكم الامور، الله يجيب التيسير كالعاده، الله يجيبها سمينه. ما تنساوش كما كنقول لكم خوتي خواتاتي، الدعاء لاخوكم فتحي حسن، ولي لايك لي جيم. واللي مرضين الله يشافيهم، ونتمنوا الشفاء العاجل. الاخت ديالنا فاطمه نيت مبارك الله يشافيها، الله ينزل عليها العفو باش ترجع لنا الميادين ان شاء الله بخير وعلى خير. والاخوه اللي غايبين والاخوات على القناه نتمنوا انهم يكونوا بخير وعلى خير، يكونوا في صحه جيده هما والعائلات ديالهم، ونتمنوا لهم كذلك عوده ميمونه. وتحيه لجميع خوتي المغاربه داخل وخارج ارض الوطن، احبكم في الله، والله يسر لكم الامور. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله من العروبيه. الفيديو القادم ان شاء الله غيكون من العروبيه، نتلاقاو في العروبيه ان شاء الله. يا الله تبارك الله عليكم. استودعكم في امان الله، والى امل اللقاء بكم ان شاء الله في فيديو لاحق. تصبحوا على خير، احبكم في الله، ما كنسخوش بكم. الله يسر اموركم، مع السلامه، الى اللقاء، تبارك الله عليكم، احبكم في الله.